تعرفوا تمنراست؟ بلاد الاحقار. كنت في بلاد الاحقار حتى حكاو لي واحد الحكاية غريبة وعجيبه نتاع واحد الطوير يسموه ملا ملا، وناس الاحقار كي يشوفوا ذاك الطوير يقولوا هذا الطوير بشر الخير. غادي نحكي لكم الحكاية كيما حكاوها لي ناس بلاد الاحقار، وهذه الحكاية نهديها الى عصفور وعصفوره والى كل العصافير العالم، ومنهم نتوما يا حاضرين. وباش نبدا الحكاية نقول بسم الله بديت، وعلى النبي ما صليت، سبحان الدايم في الدوام، من لا يسهم من لا ينام، سبحان الواحد الوحيد اللي في ملكه يعمل ما يريد. يا الولاد يا اللي راكم حاضرين صلوا على النبي كاملين. الحكاية تقول باللي زمان في بلاد الاحجار، بلاد الصحراء الكبيرة الكبيرة الكبيرة، وما الكبير غير ربي. في ديك الصحراء كانت تحكم واحد الاميرة، سكانها يحبوها ويعزوها محبة كبيرة. كانت اميره مولات حكمه ومولات تجربه، ومن المحبة والمعزه اللي يبغوها ما يلغولهاش الاميرة، يلغولها لاله تنهينان. كي يلغولها لاله تنهينان. وهذه لاله تنهينان هي اميره بلاد الاحقار. واحد النهار الاميرة لغات الربعه تاع فرسان، قالت لهم شوفوا راني باغي اللي يشرق يشرق واللي يغرب يغرب، راني باغي نعرف قداه بلاد الاحقار وين تطيح السمش وين تطلع. وهكذا كان الحال، خرجوا الفرسان وكل واحد قبض الطريق. 7 ايام و7 ليالي، وهذوك الفرسان مولين حتى في الطريق. واحد فارس كان راكب على ناقة حتى شاف فوق الرملة طايح طوير شباب صغير ريشه كحل ويبيض يلقف باغي يموت. الفارس نزل اجبد المال اللي كان رابده وبقى يشرب في داك الطوير ويطلب في ربي ويقول يا المولى، يطلب ربي ويقول يشرب فيه ويطلب ربي ويقول يشرب فيه ويطلب ربي ويقول يا المولى. حتى بقدرة رب العالمين الواحد الوحيد هذاك الطوير رجعت له الروح، وطار الطوير وسكن في السماء، وبقى الطوير يدور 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 في السماء. ومن بعد جا وحط على كتاف الفارس وفي ودنيه خلاه وقال له روح كيما سلكتني يجي النهار اللي يسلكك. شا قال له؟ روح كيما سلكتني. وهكذا كان الحال، شكروا بعضهم بعض، بقوا روحهم على خير، وكل واحد قبض الطريق. الفارس كمل الطريق والطوير سكن السماء. روح يا زمان ورواح، روح يا زمان ورواح، روح يا زمان ورواح. واحد القبيلة من قبايل الأحجار دخلت لبلاد الصحراء وهامت 7 ايام و7 ليالي يا ابني عمي، وهما يدوروا في الصحراء ما عرفوا الشرق ما عرفوا الماكلة كاع اللي كانت كلاوها، العوين كاع اللي كانوا رافدينه كلاوه، الماء اللي كانوا عندهم شربوه. كي ما بقاتش قطرة تاع ماء وما بقاتش العوين وحسوا الموت غادي تدخلهم، ابقوا يطلبوا ربي ويقولوا يا مولا، يطلبوا ربي ويقولوا يا مولا، يطلبوا ربي ويقولوا يا مولا، يطلبوا ربي ويقولوا يا مولا. حتى بقدرة رب العالمين الواحد الوحيد الطوير اللي كان في السماء سمعهم ينادوا ويقولوا يا المولى يا المولى، وجا الطوير يجري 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 يسبق الريح حتى لحق عند القبيلة ولقاهم يلقفوا غادي يموت. بقى يجيب الماء من واحد البير ماهوش بعيد، مازال حتى الدروك ديك البلاد راهم يسموها يا ابني عمي، يسموها اباليطا، ويقولوا قبر لاله تنهينان راه جاي غير تما في بلاد اباليسا. ومازال يا ابني عمي الا رحتوا تلقوهم يديروا الوعده. الطوير قاعد يجيب الماء من ذاك البركة ويشرب فيهم واحد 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 حتى رجعت لهم كاع الروح. شكروا الطوير، شكروا الطوير شكر كبير، وقالوا له كيما سلكتنا يجي النهار اللي احنا ثاني وهكذا كان الحال. الطوير طار وسكن السماء، وديك القبيلة دخلت البلاد الاحجار. كي لحقوا لعند الاحجار راحوا عند لاله تنهينان، راحوا عند لاله تنهينان. كي وصلوا عندها قالها يا لاله يا لاله جينا نحكوا لك بواحد الامر غريب. وحكوا لها قصة الطوير اللي ريشه كحل وبيض اللي بشار الخير. لاله تنهينان، لاله تنهينان اللي مولات حكمه واللي مولات رزانه، الغات لجميع سكان الاهجار كي الاموله كي الاموشه، واجتمعوا كي نساء رجال كي نساء، ووقفت في وسطهم وقالت لهم اسمعوا، من اليوم الى يوم الدين ذاك الطوير بشار الخير يسموه ملا ملا، واللي ادا ذاك الطوير راه اداني. ومن ذاك الزمان لهذا الزمان والطوير عايش في بلاد الحجار، عايش في الهنا والامان، واحنا على هذا الحال حتى الطوير في السماء بقى يغرد ويقول والله يا مولانا، الله الله يا الله مولانا، والله يا مولانا، الله الله يا الله مولانا، سبحان الحي الباقي، سبحان الله دون عديا، سبحان الحي الباقي، سبحان الله دون عديا، والله يا مولانا، الله الله يا الله مولانا، الله يا مولانا، ما ينفعش الواحد رب. نعم والله يا مولانا، الله الله يا الله مولانا، يا مولانا، ما يخفاكش الواحد ربي. واحنا على هذا الحال حتى الطوير زاد قال اللي حكى حكاية الله يجازيه، شكرا، واللي سمع للحكايه الله، واللي ما بغى يسمع للحكايه ما صدق هاد الحكاية، راهي الايام والزمان راهي توريه. انا خريفتي مشات الواد الواد وانا بقيت مع الجواد، اذا انا كذبت ربي سامحني، واذا الشيطان كذب تاكله النار. والله يا مولانا، والله الله يا الله مولانا، الله يا مولانا، لا اله الا الواحد ربي. بارك الله فيكم، الله يجازيكم.